ديزولي قصة الكونكسيون. جوست قصة الكونكسيون خلي يرجعوا جوست ترجع خاطر كانوا قبيلة فانتين دو بيرسون كي سويف اللايف. خلينا نكمل معاهم. Ok. Comment ça se passe la sélection? Ils prennent quoi comme critère de choix? La sélection. Ok. Attends, là, je le souhaite. La sélection, tu as des critères اللي هما scolarité, l'âge, l'expérience professionnelle, les connaissances linguistiques نتاع الفرنسي ونتاع l'anglais. لو ترافاي اللي انت معناها الاكسبيريونس اللي عندك في كندا جيت قبل كل شيء الفامي وكيبيك. ثم الكاباسيتي لوتونومي فينونسيير. بالنسبه للمعرسين عندهم الكريتير نتاع الكونجوان سوف الكونيسونس لينغويستيك نتاع الفرنسي في الاكري وسوف لونجلي وسوف الاكسبيريونس بروفيسيونيل وتزيدهم الفاكتور نتاع لي زونفون ولوتونومي فينونسيير. هذوما الكريتير يتكالكلوا حسب غري وفي الاخر يعطيوك دي سوي داكسبتاسيون. اوكي. نرجع للسؤال. je suis engagé avec votre bureau. كما قلت لكم راهو il n'y a pas de différence في البروسيدور بالنسبة لواحد صاب بوحده ما بين واحد صاب مع اجونس. ما ثماش حتى فرق. لو سول افونتاج اللي نجموا يربحوه اللي هو الدوسي نتاعهم يكون صحيح ولا يتي ايفالوي اون كيما لا ميثود اللي باش يخدم بها لاجون كيف قبل ما يتصب للاجون. معناها لاجون كونت لوغا ان دوسي من عند كونسلتون باش يجيه كيما يحب هو بالضبط. علاش؟ على خاطر لاجون والكونسلتون قراو نفس القرايه وعارفين نفس لي كريتير اللي مطلوبين بوغ لي سوميتر. معناها كي يجي دوسي من عند كونسلتون ما يكونش بدون لا ميم فورما اللي تكون كيما واحد سبب وحده بورتون اللي هما نفس الاوراق. ثم دي تكنيسيتي اللي يقراوهم لي كونسلتون pour faciliter la tâche de l'agent والagent يعرف اللي هو جاه سولون لي زيكزيجونس اللي هما حابينهم. معناها الريسك دو روجي ما ثماش هذاك من ناحيه والريسك دو ريفو ما ثماش. علاش؟ خاطر الكونسلتون نورمالمون يعمل لكم ايفالواسيون من الاول للبروفيل نتاعكم ويحسب لكم السكور من الاول. معناها الريسك دو ريفو ما ثماش والريسك دو روجي الى مينيم. هذاك لافونتاج اللي هو يخلص عليه وقاعد يتبع لك في الدوسي وسويفي يتبع لك في الدوسي نتاعك. هذاك شنو يخدم؟ سي ان سيرفيس اللي يحب ياخذو واللي ما يحبش يلفو ايبارني كيلكو سو ينجم يعمل بروسيدور وحده يتبع البروسيدور ويقراها وعنده الفيسبوك يسأل ويجاوبوه وشاكان اي ليبر. بالنسبه للفرق ما بين كونسلتون واحد في الديلي ما ثم حتى فرق. معناها ثم مينيستير تخدم فيهم حسب الدوسيات حسب ما يدخلوا سي تو. شنو هو لافونتاج كونسلتون؟ معناها الريسك اللي هو باش يرجع لك روتور ما ثماش انقص. معناها الدوسي سوغا تريتي رابيدمون فوز اوري اون ريبونس بلو رابيد على خاطر الدوسي كامل مريقل. معناها مش باش يتعطل فيه لاجون يخدموا في سيرفيس على مدول. بار كونتر كي يجي دوسي ما نقولش الكل يجيه دوسي مثلا مصبوب وحده اللي با سولون لي زيكزيجونس اللي حاجته بهم يلفا باش يسال اكثر وباش يلوج اكثر وباش يتنتس اكثر ويلقى الاوراق ناقصين يرجع لك ليتر راهو اوراقك غالطين وثبت لي وهذيك كل ضربه بشهر بشهرين بثلاثه. هذيك هو ساعات تلقاه واحد مع لي زاجونس مثلا تلقى في الوقت بتاع لوبتونسيون سي اس كيو اقل من واحد وحده. علاش؟ على خاطر الاخر يزون انفستي بلوس دو طون في التريتمون تاع الدوسي خاطر الدوسي مش مريكل مش كيما حابينه هما بالضبط. هذا هو شنو هو لافونتاج تربح دي موا بار اكزومبل في التريتمون.
مش على خاطرك مع اجونس معناها باش يخدموا لك اسرع، لا، اهم الدوسي يكون سهل. Comment avoir plus de chance pour être accepté. السيستم اللي عاملينه اوبجيكتيف، ما ثماش شانس، راه اوبجيكتيف، واحد مع واحد يساوي اثنين، عندك كريتير هكا يعطيك وهكا يعطيك وهكا يعطيك هكا يعطيك، كان وصلت لل50 تتقبل، كان ما وصلتش ما تقبلش، ما ثماش شانس. مع كندا ما ثماش حكايه شانس، توا الشانس الوحيده هي اللي باش تدخل في السوميسيون في 5000 بلاس. هذا هو. اوكي. شنو اخر سؤال؟ J'aimerais qu'il y a des sciences sur l'organisation des services étatiques québécoises et canadiennes avec qui les nouveaux arrivants doivent traiter. ما فهمتش السؤال. J'aimerais que il y a des sciences sur l'organisation des services étatiques québécoises et canadiennes avec qui les nouveaux arrivants doivent traiter en priorité. هذاك عملت فيديو انا في الانتجراسيون في لاريفي، دي لاريفي مع شكون تتعاملوا ديريكت، معناها البروسيدور كومون معناها ديريكت، ومن بعد باش تجاكم سيونس دانفورماسيون مع المينيستير من الاول، باش يعطيكم دي ديلي هذيك دي سيونس دانتيغراسيون، يعطيكم وين تحبوا تمشيو، معناها انا لي زورغانيزم اللي يعاونوكم في الانستالاسيون. كان عندكم سيرفيس دو ريلوكاليزاسيون تولي سوسيتي بريفي اللي خداتكم اون شارج، هي اللي توريونتيكم. كله معناها سا ديبون انت والعباد كيفاش تحب، معناها ثم عباد تحب تدفع، ثم عباد ما عندهاش، سبحان الله كل واحد عنده طريقه، معناها tout le monde ils peuvent arriver fin de contrat. Avec un dossier que je fais depuis, ils m'ont accepté et m'ont demandé juste d'ajouter des papiers où il faut faire un nouveau. Non, مادام طلبوا عليك ajouter des papiers معناها en traitement، معناها قاعد تخدم، كمل معاهم، اعطيهم الاوراق اللي حاجتهم بهم وكمل الدوسي نتاعك. اما حاول الحاجه اللي يطلبوها لك تعطيها لهم بالضبط، خاطر ما عندكش شانس اخرى. كان عطاوك انتونسيون دو روجي ومن بعد عطيتهم وراق غالطين تجيك روجي ديريكت. فيت اتونسيون في لي دوكيومون اللي يطلبوهم كومبليمونتير هذوك، تبع مليح شنو هو طلب منك، ما تعطيش حاجه ما طلبهاش، ولا حاجه طلبها تعطيها له ناقصه ولا غالطه ولا مش دون لا فورم اكزيجي، راهو يجيك روجي ديريكت وقت تعاود من الاول. Est-ce que c'est vrai la procédure d'immigration par كفالة الكنيسة ça se fait en 6 mois en un an؟ مسكرة توا هذيك ما عادش. Ok, je ne savais pas que tu as fait cette vidéo, merci. ادخلوا في الشين يوتيوب نتاع Bienvenue Canada immigration تلقاو لي فيديو الكل، كل واحد بالتيم نتاعو، طويلة شوية، هما عاملينهم بساعة بساعة، اما ملمين فيهم بوكو دانفورماسيون. شكون عنده سؤال آخر؟ Justement, si tout est OK pour mon dossier, comment je peux savoir si je serai parmi les 5000؟ Personne ne saura. Il sera parmi les 5000 كان نهار السوميسيون كي ياخذ النيميرو في الفيل داتونت، كي تاخذ النيميرو نتاعك اقل من 5000 و tu peux تدخل في السال وتدخل لي كود نتاعك و tu soumets ta demande ويجيك ان اكوزي اللي انت tu as soumis ta demande avec une fiche d'accompagnement، وقتها اللي انت دخلت في 5000. قبلها حتى حد ما يضمن لك. date de dépôt de dossier 2017 n'est pas encore fixée، ما زلت. تبع السيت نتاع ليميغراسيون تو يحطوا لك الدات، تبع السيت وتبع لي جروب. نورمالمون كتابة الانفورماسيون هذيك تلقى ديريكتومون في لي جروب نتاع الفيسبوك يقولوا الدات، اما هما المؤكد اللي هما قبل 30 يوم يقولوها. C'est le coup de chance pour être parmi. ما فهمتش سونيا. c'est le coup de chance pour être parmi les 5000. Hey, c'est coup de chance, coup de chance.
عملوها عم ناول السنة سايتي بريفو اللي هما باش يعملوا سوميسيون في الباسان دو كانديداتور اوفيرت. ما خلطوش باش حضروه السيستم نتاعهم. ils ont opté pour compléter selon l'ancienne méthode اللي هي first in first out premier entré premier servi بالسيستم اون بروجي كيبيك اللي 5000 بلاصة دون فاسيون الياتوار. مش اوبجيكتيف معناها مش باهية هي معناها ليزيكو مش باهية ما لا غالب هما يحكموا. المينيستير تهبط لك كومينيكي تهبط لك ريكلام هما اللي يحدوا كيفاش يحبوا معناها بلادهم هما مش حق مكتسب معناها فانت كونت هما يتمزاو على عباد يحبوا يجيبوهم هما يلامبوز لوغ لوا هما الله غالب الفو فيغ افيك. واللي يحب يعمل ليميغراسيون للكيبيك عنده كان الشباك هذاك باش يدخل فيه. ما يحبش تم سيستم اكسبريس فيدرال اللي ينجم يصب فيه يجيب لي كريتير نتاعو كله ويصب في الاكسبريس فيدرال محلول عام كامل جوست يوصل السوي 67 نتاعو في الترافايور كاليفي فيدرال ويحضر الفلوس نتاعو يستيمي 18000 دولار لسه فيغ معناها السوي دو فيبل ريفونيو على 2 تم جري كامل اعطيكم الموين ويصب كان خلط السوي ديكستراكسيون سي بون 6 شهور يطلع. Ça sera une sélection aux soumissions. Non, soumission pour 2017. عملوا l'exception prévue sélection mais رجعوا للسوميسيون. ما حضروش السيستم ما حضروهش ما خلطوش باش كملوه. ومعهم عندهم ريزيرف كبير نتاع دوسيات قال لك اخطانا من مشاكل نحلوا مشكل على رواحنا كيما عمناول نعملوا كيما عمناول وعم الجاي ربي يعمل دي. هذا شنو واش قرروا هم في اخر لحظه راهم ما كانش بريفيو من عمناول قالوا راي سيليكسيون اما في اخر لحظه ما خلطوش باش حضروه السيستم هذا كيما السيستم دو باسان كونديداتور. قال لك اخطانا من مشاكل نصبوا 2017 نكملوه كيما عملنا عمناول وبارتيغ من 2018 ان شاء الله يدخلوا في السيستم دو سيليكسيون. سا نومبيش اللي راهي فرصه الاخرى بالنسبه للعباد اللي جايبين جوست سكور خاطر من بعد باش تولي سيليكسيون سور بروفيل معناها اللي دوسيه اقوى هو اللي تختار. معناها العباد اللي جايبه 50 في السيليباتير وجايبه 59 في الكوبل معناها سي لو ultime شانس معناها اللي سي دو باش يدخلوا في السيستم هذا خاطر من بعد مستحيل كان باش يدخلوا مستحيل معناها سي ديفيسيل اما بورتو ما نعرفوش قداش الكريتير بوتيتر يحطوا للسوي مينيم معناها 59 و 50 ما نعرفوش لي زيكستراكسيون كيفاش السيستم حتى حد ما ينجم يقول لكم خاطر مازال ما بداش. ميم افيك لو نوفو سيستيم سامحوني نرجع كيكا. Ok, nous serons informés avant les 30 jours, oui. يقولوا لكم قبل ب 30 يوم. طاهر même avec le nouveau système, il ne pas chargé de loi maintenant en 2017, pas comme 2011. J'ai pas compris. Même avec le nouveau système, il ne pas chargé de loi. سامحني عاود لي السؤال ما فهمتوش. شنو هي حكاية اكسبريس فيدرال؟ الحكاية الاكسبريس فيدرال سي ان سيستيم سي ان بروغرام اللي عملته الفيدرال فيه دي كريتير لازمك تلبيهم كيما الكيبيك توصل لهم تصب فيه تتقبل ان اوتر بروسيسوس ان اوتر بروغرام عنده دوتر اكزيجونس دوتر باريم دو كالكول دو سكور في دي دوكيومون سبيسيفيك للفيدرال تصبهم. اما ما تجيش للكيبيك تمشي لاي بلاصه بصف الكيبيك. تفضل مرحبا بيك. بالنسبة للبروغرام فيدرال تنحاولوا نعملوا فيه فيديو هذايا نعملوا فيه الكالكول دو سكور. اما البروغرام فيدرال فيه دو فولي دو كالكول معناها عندك كالكول من الاول في ان دي 3 بروغرام اللي يتقبلوا في السيستم اكسبريس اللي هما ترافايور كاليفي فيدرال واللي هما ليكسبيريونس كنديان واللي هما لي ميتي سبيسياليزي اللي هنا 3 بروغرام ويخولوا لك تدخل في الاكسبريس. هذوما ثلاثه شاكان عنده دي كريتير. من بعد كي تدخل في السيستم كلاسمون جلوبال اللي هو سيستم دو ريكالكول للبروفيلات هذاك اللي باش يكلكل لك سكورك مره اخرى ويحطك بالاوردر دو بريوريتي
Ou selon les extractions chaque 15 à 20 jours ترجع extraction يهبطوا للسوي السكور مطلوب يقولوا لي فوق السكور هذاك يطلع توا نورمالمون في 415 جو كخوا كوم سا في 400 واش اللي فوق ال 400 هذاك اوتوماتيكمون تجيه انفيتاسيون باش يصب له الرقم تاعو كي يصب له الرقم تاعو نورمالمون 6 موا تريتمون ويحضر الفلوس نتاعو قرابة 18000 دولار ويطلع. Une fois au Canada, si tu trouves un contrat au Québec, tu peux bien déménager au Québec. Oui, bien sûr. Madame وليت résident permanent, le fait شنو هو لي بروغرام هذوما الكل يخولوا لك باش تدخل كندا وتاخذ ستاتيو دو ريزيدون بيرمانون. اون فوا خديت الريزيدونس الشارت كنديان دي دروا اي ليبرتي تخول لك وتعطيك الحق اللي انت باش تتنقل في اي بلاصه. كان وليت كندي عندك الحق تمشي لكيبيك وكانك وليت معناها ريزيدون بيرمانون في الكيبيك عندك الحق تمشي لبروفانس انجلوفون. اما انت ساعات تبدا عامل ان انجاجمون ثم دي بروفانس يكزيجي عليك اللي انت تجي هنايا بتدخل لها كان ما تصح اللي انت بتقعد فيها عام. هذا هو الفرق. الكيبيك نو تعمل انجاجمون اللي انت باش تقعد فانت كونت تنجم تخرج بعد 3-4 شهور كي تاخذ الكارت ريزيدونس اخرج على روحك تنجم تمشي. تفضل. Beaucoup j'ai engagé depuis un mois, tu vas venir. Inch'Allah, Inch'Allah. On a beaucoup d'engagement, Inch'Allah, في الكيبيك، Inch'Allah, ربي يسهل. شكون عنده سؤال آخر؟ مازالوا لي 9 minutes إن شاء الله. كما قلت لكم ان شاء الله تنحاولوا نفسروا شويه البروغرام فيدرال اوكي. اما اتيتر انديكاتيف معناها هذايا حسب الاستاتيستيك الاخرانيه اكثر عباد يدخلوا في البروغرام فيدرال هذايا هما من الهند، الصين، فنزويلا، ماليزيا. العباد معناها لي زيميغرون اللي عندهم لونجلي اكثر هذاك علاش ياخذوا في السكور معناها il profite du système وياخذوا في السكور نتاعهم دي معناها دي بوان سوبليمونتير يخليهم يطلعوا في السكور نتاعهم ويختاروهم في لي اكستراكسيون. Ça n'empêche beaucoup de Tunisiens, beaucoup de Maghrébins, ils ont معناها وصلوا الكريتير. à titre indicatif معناها في الفيدرال معناها باش تدخل في البروغرام ترافايور كاليفي فيدرال اللي يخول لك تدخل في السيستم اكسبريس. لي كريتير نتاعك لازمك مينيموم عام خدمه اكسبيريونس ديكلاري دون ان سيل امبلوا في النورم في الان او سي معناها في النورم دو ترافاي في النورم في الا 0 ولا في الا ولا بالبي لازمك عام 12 موا. عندك النيفو مينيموم في البريمير لونغ لازم ان سي ال سي 7 في الانجلي ولا في الفرنسي plus l'un CLC 5 في الدوزيام لونغ معناها لازم تدو ميتريزي لي دو لونغ. هذا هو بالنسبة للفيدرال. وعندك السوي معناها الكاباسيتي دوتونومي فينانسيير نتاعك اللي تا جو كخوا 12000 دولار. جوست نعطيكم بالضبط خبر كاليفي فيدرال. اي بالنسبه للبروف دو فون سوفيزون عندكم 12164 دولار بالنسبه لواحد وحده. زوز 15143 ومعاهم صغير 18617 دولار. ديما قلت 18000 خاطر الماجوريتي معنا اللي ياخذوا البوانيت هذوما يبداو اون فامي 18000 دولار. واحد وحده لازمو 12164 دولار غاني ليسيتمون في بلاد وديكلاري محطوطين في الكونت بانكير. هذا باش يدخل في البروغرام فيدرال بعد يدخل في السيستم دو كلاسمون جلوبال يعاود يكالكلو سولون ان اوتر باريم. Ok. Après l'obtention de CSQ, quels sont les critères de traitement de dossier fédéral? Après avoir le CSQ نتاع الكيبيك
Les critères de traitement du dossier fédéral, ça m'a une entente ما بين الكيبيك والفيدرال اللي الفيدرال والagent fédéral ما ينجمش يكونتست الديسيزيون دو سيليكسيون تاع الكيبيك مش كيما لي زوتر بروفانس. لي زوتر بروفانس ينجم يطيحها معناها تقول لك بروفانس تعطيك النوميني نتاعها اختارتك هو يجي لاجون فيدرال يطيحها يقول لك لا ما قنعتنيش. ثم بروسيدور انا يشوف مع واحد اجون كيفه ومن بعد يكلم او يكلم معناها معناها البروفانس اللي عطاتك يطعن له في الديسيزيون نتاعو ومن بعد يشوفوا ان تروازيام بور كونفيرمي يا سوا هكا يا هكا. فهمت؟ بالنسبه لكيبيك لا كان خديت سي اس كيو معناها 80% عملت من الديمارش. السي اس كيو من بعد تجالك اون يثبتوا لك يعملوا لك فيريفيكاسيون تاع الكريتير سونتي والكريتير سيكوريتي معناها الكازي جوديسيير نتاعك كانك مريكل تخلص لي فري نتاعك اللي هما 550 دولار فري ديتود 490 فري نتاع الفيزا ونورمالمون تاخذ الفيزا نتاعك. البروسيدور هذيك تقعد ما بين 8 و 12 موا. البروسيسوس هذيك البارتي فيدرال ما يدرسوها ما يرجعوا لك الريبونس نورمالمون يرجعوا لك كونفيرماسيون يعطيوك فيزا بعام. L'information après CSQ que avoir le CSF après de 15 jours à un mois c'est impossible. ثم les délais نتاع traitement fédéral autre le CIC délai de traitement obtention résidence du Québec تعطيكم الديلي موين يضل لي توا محطوط 13 يضل لي محطوط 13. Je perds de sport car j'ai accumulé 73 points. J'ai cru que c'est une sélection, mais pour la soumission, c'est de coup de chance à 100%. C'est pas néfaste. Non, ils ont retardé. هما توا احنا توا déjà في ماي. نقولوا احنا السيليكسيون باش تجرب نقولوا في اوت باغ اكزومبل نقولوا في اوت كان نعملوا كيما عملناو ونقولوا لو 16 اوت كيما عملناو نقولوا ما نعرفوش الدات اكزاكت راه لو 16 اوت مش مازالوا 2018 معناها 6 اشهر معناها فوتر سيليكسيون elle sera retardée de 6 mois. شنو هي المشكل كيفاش تحل السيستم اوبليغاتوار لازم يتحل في البروميي ماي لو بروميي افريل اوبليغاتوار ما عندهمش امل اخر لازمهم يقولوا لكم معناها او بير دي كا لازم السيستم باش يتحل لو بروميي افريل 2018 ما معناها باش توخر انت ب 8 اشهر ومن بعد مادام سكورك باهي معناها تتعدى او ما دخلتش في 5000 سي با. Si les points ne sont pas suffisants pour un dossier de couple, est-ce qu'on peut changer pour dossier d'un célibataire? Peut changer pour un dossier de célibataire. Est-ce que c'est vrai? Non. Qui dit que le refus ça y est. اما توا قبل ما يبداو لك التريتمون تنجم تنحيه تعمل الحساب نتاعك وتنحي. لكن عملوا لك التريتمون ودخلوك ça y est. توا تعمل كالكول دو سكور نتاعك كان تلقى روحك اون كوبل ما تعداش اعمل نقص الكوب نقص الكونجوان. J'ai un stage de contrôleur de qualité dans les agroalimentaires sans expérience de travail. Elle peut être acceptée. S'il est obligatoire pour l'obtention du diplôme وفي ال5 سنين الاخر مقبول. كانوا وحدك عملته هكاك non rémunéré انت كومبليمونتير لقرايت BTS normalement معناها اوبليغاتوار pour avoir le BTS لازمك تعديه. كانوا في ال5 سنين اللي فاتت اوبليغاتوار للدبلوم يتحسب. اما ستاج بركا سافور بقداش خاطر هما لازمك اكثر من 6 اشهر pour avoir 4 بوان. كان ستاج بشهر ما تعمل بيه شيء صفر ولا بشهرين ولا حتى ب5 اشهر صفر. بعد 6 اشهر وقتها يوليو يتحسب. اوكي شكون عنده سؤال اخير؟ بيان سور خذ رونديفو مرحبا بك ما ثم حتى مشكل. رونديفو سكايب ولا ان ميل ما ثم حتى مشكل نجاوبوك ما عندناش اشكاليه. مرحبا بك.
شكون عنده سؤال اخير؟ خاطر توا ديجا ما 3. هي كما قلت لك مرحبا بك، خذ رونديفو ما ثم حتى مشكل. ان شاء الله جاوبتكم على السؤالات اللي طرحتوهم الكل. ثم حاجه سؤال اخر تنجموا تحطوه على الميور نتاع الجروب، نجاوبكم سولون ما ديسپونيبيليتي. ما جاوبتكمش حتى لي كانديدا الاخرين ينجموا يجاوبوكم كل شيء. جو كونفيرم مثبت، كان ثم حاجه غلطه نصلحها ديريكت ما خليكمش، كان حاجه اوكي تلقاو لايك معناها جيم معناها سي بون راهو صحيحه. هذا هو سي اون ابروش دونتريد. العباد الكل انون با لي مويان، معناها نقولوا احنا في تونس ولا في المغرب صحيحه ils n'ont pas les moyens financiers surtout pour avoir un consultant accrédité في l'immigration. ils optent pour des informations هكا. اما احنا شنو هو الهدف نتاعنا؟ اللي نتوما تاخذوا اون انفورماسيون كريديبل صحيحه، ما تتغشوش، خاطر لي زانتوكس ولي فوس معناها بسبب معناها حابين ولا معناها كيفاش نقولوا هما بغايه او من غير غايه ولا بحسن نيه يعطيكم ساعات دي زانفورماسيون يبداو غالطين، يفسدوا لكم ان بروجي كامل مع دي ديلي داتونت طويل مع دي زونجاجمون دي فري غوفرنمونتو كبير. نحاولوا نعطيكم هذه لابروش دي كابسول فيديو غراتويت كامله نجم نقول لكم فيها تو لي ديتاي اللي تسالوا عليهم، ما نخبي عليكم شيء، ما ثم شيء يتخبى. تنجموا تدخلوا للسيت نتاع السي سي، تدخلوا للسيت نتاع المينيستير دي ميغراسيون دو كيبيك، تلقاو لي بروسيدور الكل، تم لي غيد اوبيراسيونيل كونسلتابل سور انترنت. كان عندكم وقت تتبعوهم وكل شيء. فيت اتونسيون في كيلكو بياج اللي اسالوا على الميور دو جروب نجاوبوكم قدر المستطاع. ثم عباد انون با لي مويان كيما قلت لكم، نحاولوا باش ياخذوا لانفورماسيون دون فاسون فيابل وكونكريت ومن الواقع. ثم عباد اللي il se permettent pour avoir un consultant زاد مرحبا بهم وما ثم حتى اشكاليه. بروسيدور ثم بروسيسوس كامل يتبعوه، ما ثماش افونتاج نتاع واحد مع كونسلتون ولا ماهوش مع كونسلتون بالنسبه للتريتمون دي دوسي او نيفو دي مينيستير، كلهم سواسيه العباد الكل. كما قلت لكم ثم ديفيرونس جيست في الفورم دو دوسي، كيفاش المونتاج نتاع الدوسي كومون اي فا تيتر سومي للإميغراسيون. هذاك هو ما يمنعش اللي برشا عباد تنجح ووصلت وتخلط، سي تو. العباد الكل سي اون ديمارش، سي اون ديسيزيون استراتيجيك بالنسبه للعباد، وهي كيستيون دو في حياتهم ومستقبل معناها سي غراف. il faut avoir l'information الصحيحه والكريديبل. ما عند عباد اللي تعطيكم اون انفورماسيون كريديبل بازي سور لا لوا، ولا يرد بالكم واحد يقول لكم انا عملت وانا عملت، راي اللوا يتبدل ولي زيكزيجونس يتبدلوا، ولازم يكون واحد او كورون ويتبع. وما تاخذوش الكونساي من عند واحد بركه مادام ماهوش اكسبير ولا اني با بروفيسيونير في ليميغراسيون، يبدا يقول لك ما تاخذوش من عنده واحده مسلمه مهما كانت ليكسبيريونس نتاعو. انفستيغي معناها لوجوا على السورس اوفيسيال وخذوا منها لانفورماسيون الفيابل. هذا في كا اللي هو يعطيكم في كونساي اني با بروفيسيونيل، كانوا انسان قاري ليميغراسيون حاجه اخرى، ولا كونسلتون اكريديتي راهي حاجه اخرى. اما بالنسبه للعباد اللي تعطي في لي زيكسبيريونس نتاعهم صحيح راهم وصلوا ومش غالطين، وثم دي جون كي انفستيك بوكو دو طون بور ريشيرشي دي انفورماسيون بالنسبه لي ممبر اللي في الجروب نتاعهم، نثمنوا لهم الخدمه نتاعهم معناها ويعطيهم الصحه ويخدموا في دي بينيفول. كيلكو ادمينستراتور معروفين بالاسم و ils sont très fiables، ما يعطيكم الانفورماسيون كان بالسورس نتاعها وراه صحيح، يعطيهم الصحه. ثم عباد اللي تبدا اسمع منا واسمع منا، هذوك فيت اتونسيون، خاطر ان بروجي ديميغراسيون سي تري ديليكا ويأثر برش في الكوتي بسيشيك والكوتي مونتال والكوتي فلوس تمشي ما يرجعولكش. سي سا، هذا هو بالنسبه لليوم. ان شاء الله عجبتكم الفيديو، نعاود نحط لكم زاد على اليوتيوب. ومرحبا بكم وبون شانس.